السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناه هشام سكولن للفيزياء والكيمياء لسنه الثانيه بكالوريا جامعه الشعب. اذا اليوم on va continuer ou bien on va terminer la leçon 4 اللي هي la décroissance radioactive. دونك هنايا في هذا الفيديو هذا غتشوفوا l'activité d'un échantillon radioactif ou la datation par le carbone 14. Donc si ça vous intéresse, restez avec nous. نتكلموا على l'activité اللي هي النشاط. l'activité ماشي النشاط اللي راكم عارفين. l'activité d'un échantillon radioactif. Alors هنايا on va يعني précisément parler des atomes اللي هما radioactifs اللي هما instables. يعني dont le nombre de neutrons il est différent de celui de protons. Alors pour l'activité, c'est يعني par définition هي c'est le nombre de désintégration تفتتات par seconde. Par seconde. Son unité, c'est le becquerel. Becquerel. البكرل. Ça veut dire que ديما فاش تشوفوا A اللي هي l'activité, alors هي A on la représente par la lettre A minuscule ou bien majuscule selon l'exercice ou bien l'énoncé. Donc هنايا هذا A هذا قلنا en becquerel وهذا A هذا إلا كان عندك في l'exercice ça veut dire que خاصك لامدا le temps l'instant كلشي خاصو يتحول للسكوند sinon غيكون كلشي خطأ. إذا alors donc عندنا par définition A c'est كاينه moins la dérivée de n le nombre de noyaux à un instant donné. donc هذه هي العلاقه ديالنا الاولى. هذه هي يعني لا ديفينيسيون ديال ا بحال هكذا دايره مزيان. يعني ان انستون دوني بيان سور. دونك هاد لاكتيفيتي هادي يعني بحالها بحال ان يعني كتبقى تنقص في الاول كتكون ا زيرو ومن بعد كتبدا تنقص. الوغ هاد لاكتيفيتي سي الا كانت كتنقص يعني ان عندك واحد هذاك لي شونتيون عندك فيه واحد لاطوم اللي هي غاديو اكتيف. داكوغ. وهذا هو اللي كنحدوا به التاريخ لا داتاسيون يعني التاريخ. دونك هنا الى استغلينا هاد الكتابه هذه الوغ غندوزو للباج اخرى. دونك عندنا ا كتساوي قلنا هي موان ديريفي دو ان بارابور او طون. الوغ هاد ان هذه اللي كنا شفناها هي هذه راه اللي غيستي يعني ان غيستي يعني لو نومبر دو نوايو غيستي. قلنا كتساوي هي ان زيرو باغ لا لوا دو ديكرواسونس ان زيرو في ليكسبونسيون موان لامدا فوا تي. دونك هذه كلها غنديروا لها البريم هذه غنديروا لها البريم يعني الديريفي. الوغ غتولي عندي ا كتساوي موان دونك ان زيرو غتخرج لان سي اون كونستانت دونك ما عندنا فيها مشكل. هنا قلنا بلا بور هاد لا فورم ديال لا ديريفي يعني ديال ليكسبونونسيال. الوغ هذا كله خاصو ينزل. دونك غيولي عندنا موان لامدا. هاد لامدا مالها ولات بحال هكذا موان لامدا وكتبقى عندنا
لا يعني ليكسبونسيال كلها. دونك اي موان لامدا، وهنا ليكسبونسيال موان لامدا فوا تي. مزيان. دونك كوم فو لو ريماركي هاد الموا مع هاد الموا غتمشي، غتبقى ليا ا كتساوي هي لامدا فوا ان زيرو فوا ليكسبونسيال موان لامدا تي. الوغ هادي راه هي ان نفسها. دونك كنقول هكا لامدا فوا ان، وكنحصلوا على لا بروميير اكسبرسيون كون فا يوتيليزي dorénavant. Alors هنا هذا سي en fonction de temps، وهذا حتى هو en fonction de temps، وهاد لامدا سي une constante. دونك إلا كان en fonction de temps، دونك à t égale à 0 غتكون عندنا a 0، وهذه سي une constante، وهنا à t égale à 0 غتكون عندنا 1 0، وغنحصلوا على العلاقة الثانية. دونك بزاف د العلاقات كاين في هاد الكور ديال النوكليير، بلو بريسيزامون في السكون، يعني في الدرس اللي جاي غيكون اكثر صعوبه من هذا. علاش؟ لان كاين فيه بزاف العلاقات. دونك هاد ا زيرو هذه هي لامدا فوا ان زيرو. الوغ الا جينا عوضنا هنا هاد لامدا فوا ان زيرو نعوضوها ب ا زيرو، غنحصلوا على ا كتساوي هي ا زيرو فوا لامدا فوا تي. دونك هنا كتلاحظوا بحال لا لوا دو لا ديكروسونس اون فونكسيون دو ان. دونك يعني هاد الثلاثه هادو دابا خاصهم يتحفظوا. بلوس ان يعني باغ ديفينيسيون قلنا بلا ا الا بغيتي تحسب ا، الا عطاك بالبكريل راه صافي عادي، مي ما عطاكش خاصك دير nombre de désintégration par unité de temps اللي هي seconde. دونك هنايا نعطيو exemple. الوغ الا قالك عندنا 180 noyaux bien sûr radioactifs se désintègrent تتفتت se désintègre dans une minute. Dans une minute. Alors d'abord, calculer A. كيفاش غنحسبوا A؟ Donc A كتساوي هي le nombre de désintégration، هي 180 نوايو، يعني 180 نوايو كي سو ديزانتيغر. دونك هي اللي غنديروا لها لو نومبر هنا الفوق ديفيزي بار، خاصها تكون عندي هنا سكوند. الوغ هنا شنو عندي 180 عندي في الدقيقه، دونك الدقيقه هي 60 سكوند. مزيان. دونك الا قسمت هذه على هذه غتعطيني 3 وغتبقى لي السكوند، وبالتالي غتبقى البيكريل. دونك غتولي هي 3 بيكريل. Alors, حضروا مزيان مع les unités. Alors d'abord, on passe à le dernier sujet, اللي هو la datation par le carbone 14. Donc pour la datation, التأريخ، يعني إلا بغينا نعرفوا لاج العمر ديال ان ايشانتيون، شي عينه، شنو كنديروا؟ كنستعملوا سوا لو كاربون 14 سوا اليورانيوم على حساب ça dépend. Donc, la datation avec le C14, donc, on l'utilise que pour les échantillons dont l'âge ne dépasse pas 40 000 ans. الوغ الا كان عندك هذيك العينه او العينات عندهم لاج ديالهم، العمر ديالهم اقل من 40,000 سنه، ديك الساعات كنقدروا نستعملوا لا داتاسيون باغ لو كاربون
14 سينون ما نقدروش نستعملوها. علاش؟ لان هنايا بور لو كربون 14 الوغ الكربون 14 راه il ne représente que 0,0001% du carbone total في la nature. Carbone total يعني فيه 12 ou 13. Donc هذا il ne représente que 0,001%. الوغ هنا شنو كيطرا هنايا؟ الوغ نكملو هنا بعدا. قلنا بلا الا كانت نو ديباس با 40 ميلون ديك الساعات نقدروا نستعملوا لو كربون 14. علاش هادشي هذا؟ لان كيف ما قلنا عندنا لو كربون 14 هو لا كونتيتي ديالو تري تري فيبل، يعني il est de très faible quantité في la nature. Ça veut dire qu'on ne peut pas mesurer يعني efficacement l'activité ديال هذاك l'échantillon اللي بغينا حنايا نعرفوا لاج ديالو. مزيان. دونك بالنسبه للكربون 14 الوغ حنايا عندنا لو كربون 12 الي ستابل و فيكس. دونك حنايا شنو كيديروا هنايا؟ كيشوفوا لا le rapport entre كيشوفوا le rapport entre le carbone 14 مع le carbone 12. دونك هذا لو رابور هذا تقريبا كيساوي 10 لا بويسونس موان 12 وهو الي كونستون هذا لو رابور. وهذا الكربون 14 هذا كيجي من يعني من ليكستيريور، يعني ليشونج انتر نو كور اي ليكستيريور. دونك ملي كيموت الانسان مثلا فما كيبقاش هذاك ليشونج ما بينه وما بين، يعني ما كيبقاش يستنشق الهواء. دونك هو كيجي خصيصا من السي او 2. دونك ملي ما كيبقاش يستنشق هذاك الهواء اللي كاين على ليكستيريور ما كيبقاش يتغنوفلا، هذا ما كيتجددش. فاش ما كيتجددش هاد لا كونستونت هذه يعني هذه ما كتبقاش كونستونت، كتبقى كتنقص. دونك ملي كتبقى كتنقص صافي ديك الساعات كتكون عندنا لاكتيفيتي حتى هي كتنقص، وبالتالي كنعرفوا لاج ديالها، يعني كنعرفوا امتى كنشوفوا امتى بدات كتنقص. تي ايكال 0 بدات كتنقص، ديك الساعات هذاك هو العمر ديالها، يعني ديك الساعات كنعرفوا العمر ديالها. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان يعني التاريخ كيفاش كيدار. الوغ دابا كنستعملوا هذه العلاقه اللي شفنا قبيله ديال ا كتساوي ا0 فوا ليكسبونسيال موان لامدا فوا تي. الوغ هاد تي هذه هي اللي بغينا نجبدوها، يعني لاج ديال هذاك ليشونتيون هو هاد تي هذا. دونك هنايا غنديروا a sur a0 غتعطينا ليكسبونسيال موان لامدا فوا تي. دونك هنا غندخلوا ال n، غتولي عندي ال n ديال a على a0 كتساوي هي موان ليكسبونسيال عفوا صافي الا دخلنا ال n كيحيد ليكسبونسيال غتبقى عندنا موان لامدا فوا تي. دونك هذه الا قلبناها غتمشي لموان، حيت هذه هي ال n ديال a موان ال n ديال a0. الوغ الا قلبنا درنا ال n ديال a0 موان ال n ديال a تخرج واحد الموان غتمشي مع هذه. دونك هنايا غتولي عندنا ال n ديال a0 هي اللي مقسمه على ال n ديال a غتولي كتساوي هي لامدا فوا تي. اللي ما فهمش ال n ديال a على ال n ديال a0 كيساوي هو ال n ديال a ناقص ال n ديال a0. دونك هنا الا درت عملت بناقص شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي ال n ديال a0 ناقص ال n ديال a. ال n ديال a0 ناقص وال n ديال a0 ناقص ال n ديال a هو شنو هو؟ دونك هاد ناقص غتبقى، وهنا غتكون ال n ديال a0 سور a هي اللي جبدنا هنايا، وهاد الموان اللي خرجت هي اللي غتمشي مع هاد الموان هادي. دونك غتخرج لينا هاد العلاقه هكا. وهاد لامدا هادي نقدروا نعوضوها بالتي ان دومي. دونك شنو هي العلاقه ما بين لامدا؟ الوغ بعدا نمشيو للصفحه الثانيه ونديروا التي بعدا. دونك تي غتولي هي واحد على لامدا غتمشي للجهه الاخرى، ان ديال ا على a0 او العكس. شنو شفنا هنا؟ ال n ديال a0 على
دونك هنا تولي عندنا فين. الوغ هاد واحد على اللامدا هي شحال؟ الوغ هي تي ان دومي سور ال ان ديال 2 فوا ال ان ديال على زيرو. الوغ هادي هاد العلاقة على حساب شنو عاطينكم. غالبا كيكون عاطينكم تي ان دومي دونك، ومن بعد كيقول لكم حسبوا لامدا وابخي تحسبوا تي اللي هي لانستون. دونك هذا هو التاريخ. الوغ نسيت ما قلت لكمش بلا شنو هي الوغ هو activité de ou là d'une masse m de l'échantillon. Où A0 هو l'activité de la même masse d'un échantillon récent. يعني حديث، أو لا كنقولوا لها شاهدة، عينة شاهدة أو لا عينة حديثة. دونك دان échantillon récent. دونك هاد A0 توجور كيكون أكبر من حيت في الأول كيكون عندنا A0. دونك ملي كتموت الإنسان ولا كيف ما قلنا هكذا، يعني مثال ديال الإنسان، هاد A0 كتبقى تنقص حتى كتولي هاد هادي كتبقى غادية وكتنقص. دونك هكذا باش كنعرفوا لا داتاسيون. الوغ هنايا سي اون قلنا لاج سوبيريور، دونك إلا عندنا اج سوبيريور à 40,000 ans، هنا كنستعملو ان اوتر تيب دو داتاسيون اللي هو باليورانيوم، داتاسيون بار اليورانيوم بلون. وهاد الداتاسيون هادي بهاد لو تيب هي اللي خلاتنا نعرفوا لاج دو لا تير. اذا كنكونوا سالينا دابا ليبيزود، لو بروميير ايبيزود ديال هاد النوكليير. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا مزيان، وشكرا.